Bon. Par exemple, un graphe très simple, classe. Maintenant, 4 tâches. T 4. هكذا. هذا لو كان نحبوا نخدموه بفور كي جوين. واش عندنا؟ واش نديرو؟ هنايا الولاد راكم معايا؟ وي هنا نقدر نديسيدي بلي لو بير تاعي اكزيكوتي هاد لو شومان هذا و لو فيس اكزيكوتي لو شومان هذا. هنايا لو بير وهنا لو فيس. بون ولا العكس، يقدر يكون لو بير على دروات لو فيس على لاغوش. بون دونك لو بير كي يبدا واش يدير؟ يقدر يبدا ديراكتومون تبدا لا طاش قبل ما يبدا يتفرع الاخر. عندي لو بروسيسوس بير. لو بير واش يدير؟ اكزيكيتي تي او راح يخدم. يدير فورك. فوالا لو بير يدير تي 1 ومن بعد يخدم فورك. فورك يبعث لنا باغ اكزومبل ليتيكيت او 1. بون بعد ما يكزيكوتي فورك ما يهموش هو واش راح يخرج منه. بعدا نروحو نتريتيو كي نروحو ليتيكات. دونك نشوفو حنايا واش يكمل لو بير بعد ما ضمن باللي سي بون هاو خرج او دار فورك. كي اكزيكوتا لو بير فورك خرج عندنا لو دوزيام برونشمون. هذا فورك هي اللي دارت لنا هذا لو دوزيام برونشمون اللي راح يدينا فير او 1. هذا لو برونشمون هذا يدينا فير او 1. دونك نروحو نتريتيو من بعد نكملو لو بار عادي. كي يكمل ليكزيكسيون تاعو واش راح يدير؟ راح يدير تي دو. تي دو. بعد ما يكمل تي دو عندنا هنايا هذه نسميها اون جوانتور. هنا نديرو جوين. هنا يتلموا الاسهم. هنا نديرو جوين. حنا علاش تقريبا نخليها جوين هذه نخليها في ليتيكات فينال. زعما في ليتيكات فينال او اف ندير جوين ان ومن بعد تي 4. جوين هذه راح تقتل واحد من لي دو بروسيسوس سوا لو بير سوا لو فيس. دونك اللي يلحق ليها الاول هو اللي يموت. يبقى الاخر لو دانيير هو اللي راح يكمل ويكزيكوتينا تي 4 باسكو تي 4 محتاجينها تيكزيكوتا اون سول فوا وحنا عندنا دو بروسيسوس. دونك لو كان نخليهم يتمشاو عادي راح كل واحد فيهم يكزيكوتي تي 4. سي بور سا نستعملو جوين. بون لو بير اكزيكوتا تي 2 ومن بعد قلنا له روح واش نقولوا له بعد ما يكزيكوتي تي 2 نقولوا له go to etiquette finale EF. ومن بعد نشوفو E1 تاع لو فيس. دروكا نشوفو خدمة لو فيس. واش يدير لو فيس؟ اكزيكيتي تي 3 فينال. يكزيكوتي تي 3 ومن بعد يروح وين يروح؟ يزيد حتى هو يدير جوين باسكو جوانتور. اكزيكوتي تي 3 ونديرو جو تو etiquette فينال.
او اف. خلاص. وهكذا نكون كملت لو كود تاعي تاع هذا لو جراف سامبل هذا. سميه لي ان. دركا ان باش نينيسياليزيوها ان لينيسياليزاسيون تاعها واش من فالور دو دو. علاش دو؟ لو نومبر دو بروسيسز. لو نومبر دو بروسيسوس اللي راح يدخلوا في الاخر. هذه بالتجربه جربناها في التي دي وشفنا بلو نومبر دو برونشمون اللي يدخلوا في لاطاش هو لو نومبر دينيسياليزاسيون. وش هو ان هذه؟ ماشي شرط تكون عندك اون سول ان في البروغرام تاعكم كيما شفنا حنايا في ليكزومبل تاع ليكزارسيس 2. في ليكزومبل تاع ليكزارسيس 2 بون خاصنا نشوفو الاخر. نوفو انجستري ليكزومبل تاع نعملو برك وي. ليكزومبل تاع ليكزارسيس 2 اللي خدمناه في التادي درنا عندنا تي 4 عندنا تي 1 عندنا تي 2 عندنا تي 3 تي 1 تي 2 دينا تي 5 تي 1 تي 4 دينا تي 6 عندنا تي 2 تي 5 عطينا تي 7 تي 7 يدينا تي 8 تي 8 avec تي 6 عطينا تي 9. بون في ليكزومبل هذا تاعنا عندنا ماشي جوانتور وحده. في ليكزومبل اللي فات على بالي من بعد كي تروحوا لان اكزومبل كيما هذا تحصلوا في الان. هنا شحال من جوانتور عندي وحده هنا وحده هنا وحده هنا وحده هنا. دونك هنا ما تكونش عندي ان وحده. هنا عندي 1 2 3 4 ان initialisé par le nombre de processus اللي راح يدخل. 1 2 كيف initialisé par le nombre de processus. نقدروا نديرو هنايا 1 2 3 4 1 2 initialisé 2 1 3 initialisé 3 1 4 initialisé plutôt اش درت انا راني محات. بون 1 3 initialisé ب 2 1 4 initialisé ب 2. راكم معايا؟ وي. هذه برك باش نشرح في لاجوانتور واش يصرا في ليكزومبل. على ثاني اوسي باش نتفكر ليكزومبل هذا واش دوخكم فيه نتوما هو منين يديماري لو بير. اذا كان ديسيديت بلي لو بير تاعي يمشي منا ويبدا بون اذا كان ديسيديت بلي لو بير تاعي يبدا منا من لو شومان هذا كان راح يمشي هذا لو بير هذا. دونك هو لازم يكريي لي زوتر. باغ اكزومبل يكريي لي هنايا ان شومان اللي راح يمشي فيه لو فيس الاول وهنا ان اوتر شومان وهنا ان اوتر شومان. واذا كان ديسيديت بلي لو بير تاعي يمشي منا كيف لي زوتر شومان لو بير
تقدر قبل ما يبدا يكزيكوتي تي 3 يلونسي، قبل ما يبدا يكزيكوتي يدير فورك. ماشي. وي شوف في ار مقسومة على زوج، تروح للدي 5 ولا دي 6. ها وين راه المشكل؟ نخدموا لها دوفيس ولا كيفاش؟ جوستومون في ليكزارسيس هنايا لا سوليوشن قدامك. نو هاسنا مالا نافيشي لا سوليوشن ونشرح لك من لا سوليوشن. خلينا هنا في هذا ليكزامبل هذا بالذات نركب الشارجور باش ما يطيحش. بون لا سوليوشن ها اسكو باينه ولا ها؟ ما باليش اسكو نقدر نكومبيني لي دو. بون نحط هاد لا سوليوشن هنا، نحط هاد لو ديسان. نو بون هنا في لا سوليوشن واش راك نشوفوا لا سوليوشن واش درنا فورك E1 E2 E3. هنا في لا سوليوشن تاعنا فرضنا بلي لو بير او ماشي منا هذه هنايا E1 E1 هذه E2 هذه E2 هذه E3 زيتيكات. هاد لا سوليوشن اللي راهي هنايا مقابلتنا. لو بير بعد ما كمل دار فورك E1 فورك E2 فورك E3 ضمننا باللي فوالا لونسينا ان بروسيسوس راح يديماري منا، واحد راح يديماري منا واحد راح يديماري منا. شكون قالنا حنا اللي نديسيديو من بعد واش يخدموا؟ حنا نديسيديو واش يخدموا. دونك نشوفوا لو بير راح يكزيكوتي تي 3. لو بير راهو هنا دار تي 3. لو كود هو واضح راكم تشوفوا في لو كود على لاغوش. وي ها لو بير اكزيكوتا لا طاش تي 3 من بعد واش يدير؟ نحك هنا نحك اون جوانتور اللي جوين ان 3. هذه قلنا 3 هاد لا جوانتور تروازيام جوانتور لا كانش فيتو قبيل سميناها تروازيام جوانتور ان 3. هنا لو بير يدير جوين ان 3 ومن بعد سا ديبون شكون اللي يوصل الاول، اسكو لو بير ولا واحد من لي فيس هادو. شكون يوصل اوسي ثاني لا جوانتور هذه شكون يوصلها؟ سوا يوصلها لو فيس منا من هاد بون ندير لكم بلا سوري، سوا يوصلها لو فيس من لا برونش لي تكريات تاع لو برومي فيس تاع E1، سوا يوصلها ل E2 من الجهه هذه. أستاذ كيف يدير لا جونتير في الان 3 هو ديجا تي 5 مازال ما داروش؟ تي 5 ما داروش. حنا رانا نحكيو على ان باراليليزم، راهم بليزيور بروسيسوس. حنا هنا كي دار لو بير كي دار فورك E1 فورك E2 فورك E3 راهو كريا 3 زوتر بروسيسوس مع لو بير عندنا 4. مع لو بير عندنا 4. عندنا لو بير هو لو بروسيسوس الاول، وعندنا ان بروسيسوس يبدا ليكزيكسيون تاعو من لو ميم كود بصح من ليتيكات E1، وعندنا ان اوتر بروسيسوس يبدا عنده لو ميم كود مي يبدا ليكزيكسيون تاعو من ليتيكات E2، وعندنا ان تروازيام بروسيسوس عنده لو ميم كود يبدا ليكزيكسيون تاعو من ليتيكات E3. راك معايا؟ وي وي
دونك مادام لو بار يكريي لو فيس هذاك وما على بالوش اسكو هو يكمل ولا يسبقه ولا الاخر ولا لو فيس هو اللي راح يوصل قبله. هنا رانا في لو باراليليزم. وي وي. دونك وي. شكون اللي عنده بروبليم؟ سي بون شيخ كمل. اوكي. دونك لو بار تاعنا راه اكزيكوتي تي 3 بعدا يدير جوين. تحبوا نروحوا نشوفوا الكود تاع استنى نشوف قبل ما يكمل زعما نشوفوا لو بار قبل ما يكمل. لو بار نفرضوا بلي راه حابس في جوين هذه. لو بار راه حاصل في جوين. نفرضوا بلي الاو 1 ديمارا مشى ال 1. نروحوا نشوفوا ليتيكات او 1. او 1 كي ديماري واش يدير تي 2. فوالا اكزيكوتي تي 2. ها exécuter la tâche T2 ومن بعد واش يدير join N2. عندنا لا جوانتور تاع N2 هنايا. يدير لا جوانتور N2 بعد ما يكمل لا جوانتور سوا هو اللي بقى عايش باسكو كي يدير جوين هو الاول راح يموت. شكون يكمل اللي دار جوين اللي منا. دوك نشوفو تي 1 لا تاش تي 1 اللي ديماري من او 2 كيفاش تخدم. دونك تي 2 واش دار لو بروميي فيس دار لا تاش تي 2 دار جوين ان 2 كملوا معاه حتى كي نوصلوا لا جوانتور تاع لو بار. دار جوين ان 2 نفرضوا بلي هو اللي كمل زعما راح يدير تي 5 ومن بعد يروح يلقاو تو او جي 1. او جي 1 واش هي جوين ان 3. جوين ان 3 اللي هي لا جوانتور هذه. باش ما نعاودش بزاف الكتيبه درت غير جامب لا جوانتور هذه. دونك يتلاقى مشى في الطريق هذه. راهم لي كولور. دونك مشى في الطريق هذه هكذا وصل حتى لا جوانتور هذه. وصل حتى لا جوانتور. نروحو بعد ما وصل لا جوانتور. فوالا هنا تقول لي اسكو يوصل هو الاول ولا يوصل لو بار. اللي وصل فيهم الاول هو اللي راح يموت. واحد فيهم يبقى. اللي بقى منهم بعد لا جوانتور تاع ان 3 اللي بقى منهم راح يدير لاطاج تي 7 تي 8 ومن بعد يزيد يروح لا جوانتور. اللي بقى من هذو حي راح يدير تي 7 ومن بعد يروح يكمل يدير تي 8 ومن بعد يزيد يدير لا جوانتور هذه تاع ان 4. لا جوانتور تاع ان 4 اللي هي go to EF. نروحو ل EF وين راهي join T4 T9 join T4 بلوتو join N4 ومن بعد ما يكمل join اللي يبقى عايش منه من هذو. فوالا دونك بعد ما يكمل لا جوانتور اللي بقى عايش من هذو سواء لو بروسيسوس اللي جا منا اللي بقى عايش من هاد الزوج هذو اللي كمل وصل لا جوانتور هذه سواء هو اللي وصل لا جوانتور هذه الاول اللي وصل لهاد لا جوانتور
هو اللي يموت الاول. دونك الدارني فيهم اللي بقى الاخر خلاص هو اللي راح يكمل يدير لاطاش هذه تاع تي 9. نشوفوا l'étiquette E2. L'étiquette E2. Le processus père créa 3 processus راهم يمشيو en parallèle. Les 3 forks راهم يتمشاو en parallèle. قادر E2 ديماري قبلهم كامل. قادر E2 ديماري قبلهم. نشوفوا l'étiquette E2 واش دير. تكزيكوتي لا طاش T1. فوالا تبع هنا مليح. تكزيكوتي لا طاش T1. ومن بعد دير فورك هي ثاني مادامها متفرعين منها 2 برونش هي ثاني دير فورك وتبعثنا كيفاش نقولوا استنى نبدلو لا كولور برك باش تبان. تبعثنا لهنا تبعثنا الاو 4 سميناها اون اوتر ايتيكيت او 4. بون تبعثنا ليتيكيت او 4. نشوفوا درج فورك او 4. بعد ما تبعثنا واش دير جو تو او جي 2 étiquette de jointure 2. علاش باش ما نعاودش نكتب نورمالمون ندير جوين بعد ما كملت ليكزيكسيون تاع تي 1 ندير جوين هذا لا جوينتور هذا نورمالمون بعد هيه مادام راح ندير باش ما نعاودش الكتيبه بعثتها الاتيكيت تاع جوين ان 2. مادام راح يعاود نفس الخدمه راح يدير جوين ان 2 ومن بعد كي يكمل جوين ان 2 اذا كان هو اللي بقى مكمل يدير تي 5. إذا كان هو اللي بقى مكمل راح يكمل يكزيكوتي تي 5. وإذا كان بقى مكمل بعد لا جوانتور هذه الدوزيام بعد تي 5 راح يكمل لو ميم شومان تاع لو بير بعد ما يكمل باسكو واحد منهم هو ولا لو بير راح يكملوا. اللي بقى فيهم راح يدير تي 7 تي 8 ومن بعد يزيد يدير اون اوتر جوانتور ومن بعد يدير تي 9. نشوفوا لو دوزيام بروسيسوس اللي كريا تاع او 4. او 4 واش يدير او 4 مع يخرج يدير اون جوانتور هنايا. او 4 مع يخرج يدير اون جوانتور هاي الجوانتور اللي يدير او 4 تسمى او 4 راح يخدم نفس الخدمه اللي راح يخدمها او 3 كي ديماري او 3 باسكو او 3 كي نجي نشوف ماشي او 3 لو بروسيسوس troisième processus اللي يديماري من ليتيكيت او 3. ليتيكيت او 3 كي نجيو نشوفو نلقاها تبدا ديماري تيكزيكوتي لا طاش تي 4 ومن بعد دير جوين ان 1. هذا في ليتيكيت او 4 راح ديماري ديريكتومون جوين جوين ان 1 دونك واحد من لي دو بروسيسوس هذو راح يبقى عايش باش يكمل لنا لو شومان هذا باش يكمل يكزيكوتي لا طاش تي 6. بعد جوين يبقى ان سول بروسيسوس باسكو كيما على بالكم جوين ديكريمونتي وتقتل لو بروسيسوس حتى كي نلحقوا الان ايكال زيرو. سي بور سا ان سول بروسيسوس بعد جوين هذه ان سول بروسيسوس برك اللي يبقى باش يكمل هذا لو شومان هذا. دونك ليتيكيت او 3 راح يدير تي 4 او 3 راح يكزيكوتي لا طاش تي 4 ومن بعد يدير جوين ان 1. الاو 4 راح يديماري ديريكتومون ديماراج ومن بعد راح يدير جوين هي نفس الجوين اللي راح يخدمها تي 4. دونك راح يدير جوين ان 1 ومن بعد اللي نجح فيهم من هذا الزوج هذو راح يكمل تي 6 اللي بقى فيهم هي راح يكمل يخدم لنا اكزيكوتي لا طاش تي 6 ومن بعد يكمل هنايا. اللي بقى من هذا ولا هذا عايش راح يدير تي 6 ويكمل يزيد يدير اون اوتر جوانتور. ها هي كي جو تو او اف ليتيكيت فينال اللي فيها جوين ان 4 بعد ما يكمل اللي بقى منهم حيد سوا لو بار ولا لو فيس هذا اللي منا ولا لو فيس اللي تكريا من ليتيكيت 2 ولا قادر حتى يكون من ليتيكريا من ليتيكيت 2 بصح جاي من لو شومان هذا ولا ليتيكيت الاو 3 راح يكمل ويبقى اللي يبقى الاخر خلاص هو اللي راح يكمل لنا لا طاش تي
تي 9 تي 9. هنايا في لافان راح يبقى لنا ان سول بروسيسوس. ديمارينا بشحال من بروسيسوس؟ ديمارينا بواحد، زوج، ثلاثة، أربعة. لو بير اي تروا فيس كانوا ماشيين اون باراليل. لي جوانتور هادو قاعدين يقتلوا في لي بروسيسوس، يخليو لنا واحد برك. اشاك جوانتور نلقاو يبقى لنا واحد، يبقى واحد حتى في لافان خلاص بقى لنا ان سول بروسيسوس اللي دار لاطاج تي 9 وخلاص، وكملنا لو كود تاعنا. اسكو عندكم بروبليم؟ اسكو الشرح واضح؟ اذا كان موش واضح نشوف كيفاش ندير. الو. هاد ليكزامبل شوية صعيبة شوية. ليكزامبل شويه صعيبه. واش من اكزامبل راح نقدر ندير ثاني باش تفهم عليا؟ ندير اكزامبل سامبل فيه بون. خلاص نهزو مورسو برك من هذا الاخر. بون منو نوفو ne pas enregistrer. بون شوف نهزو ان اكزامبل سامبل. خلاص نهزو مورسو برك نديرو مثلا تي 1 تي 1 تي 2 تي 3 هكا. عندنا تي 1 تي 2 يديونا تي، نقولو تي 4 بار اكزامبل هكا، و تي 4 تي 3 يديونا تي 5 وخلاص. هذا نقدروا نخدموه. وي. اها بون. انا ندير برك باش نقدر نكتب. بون منين تحبوا نفوتوا لو بير؟ لو بير منين تحبوا نفوتوه؟ عطيني ان شومان، يعني مثلا تي 3 تي 5 ولا تي 2 تي 4 تي 5 ولا تي 1 تي 4 تي 5. تي 1 تي 4 تي 5. تي 1 تي 4 تي 5. اوكي لو بير ديسيدينا نفوتوا لو بير تاعنا منا. لو بير صبروا ابارامون خاصنا نعاود. تي 1 تي 2 تي 3 تي 4 تي 5 نوفو انجستري. اها نروح نعاود نرسم برك. قلنا نوار تي 1 تي 2 تي 3 تي 4 تي 5. بون لو بير قلنا فوتو من لو شومان هذا، قلنا يفوت لو بير. دونك لو بروميي فيس راح يفوت من لو شومان هذا، راح يديماري منا، قادر يكمل هو اللي يكمل حتى لافان. لو تروازيام فيس قادر هو اللي يكمل حتى لو بلوتو لو دوزيام فيس. هذا لو بروميي فيس، هذا لو فيس 1، هذا لو فيس 2. بون شكون هذا اللي راهو يدوموندي؟ نصبرو دقيقة برك. اكسبتي. بون كيما قلنا هذا رانا فارضين باللي كاين لو بير راح يمشي من لاغوش، لو برومي فيس من النص،
Le deuxième de la droite. Bon. Ok. Donc l'étiquette تاعنا هذه نقولوا باللي مثلا l'étiquette E1 وهذه منها اللي راح تمشي لنا منها نقولوا E2 لو كود تاع لو بير كيفاش راح يكون لو بير راح يبدا قبل ما يدير لاطاج تي 1 باسكو علاش لو كان جا التفرع تاع تي 1 تي 2 اي تي 3 لو كان جاو بعد لاطاج تي 1 نيكزيكوتيو تي 1 هي الاولى مي كوم عندنا 3 بروسيسوس لازم يتمشاو اون باراليل عندنا هذا الفرع هذا اللي منا وعندنا الفرع هذا اللي منا وعندنا هذا الفرع اللي منا راح يبداو في 3 اون باراليل دونك ماذا بيا لو بروسيسوس بار يبدا بفورك باش يبدا يكريي ساعه لو بروسيسوس فورك 1 فورك E2 باش يبدا يكريي دو برونش اون باراليل ماشيين معاه هو كي يكريي E1 ديجا E1 يبدا يتلونسا يكزيكوتي E2 يبدا يتلونسا يتيكزيكوتا لو فيس لو بروميي فيس يبدا يكزيكوتي الدوزيام يبدا يكزيكوتي بعد ما يكريي لي دو برونش يبدا يخدم يكزيكوتي لو كود تاعو اللي يقول له بلي لازم دير لاطاج تي 1 بعد ما يكمل يدير لاطاج تي 1 عندنا هنايا هاي ليكم عندنا اون جوانتور نديروها ان 1 اون جوانتور وهاي لا دوزيام جوانتور ان 2 بون لو بير كي يلحق قبل ما يدير تي 4 عنده اون جوانتور واش يدير جوين ان 1 بيان سور تقول لي لينيسياليزاسيون ان كيما دوكا لا جوانتور ان 1 انيسياليزي ب 2 باسكو عندها زوج فروع يدخلوا ان 2 انيسياليزي ب 2 باسكو حتى هي ثاني عندها 2 برونش جوين ان 1 لو بير بعد ما يدير جوين لو كان يكمل هو واش يكزيكوتي تي 4 بعد تي 4 يزيد يدير اون اوتر جوانتور اون اوتر جوانتور اللي هي لا جوانتور الاخرى خلاص انا كوم موالف نحب نديرها كوتو ايتيكيت فينال ليتيكيت فينال هذه نحطها بعدا نكملها ليتيكيت فينال واش يكون فيها او اف هذه واش يكون فيها جوين ان 2 ومن بعد تي 5 اللي يكمل خلاص اللي يكمل بعد لا جوانتور دوزيام جوانتور راح يدير تي 5 نجي نشوف الكود تاعي تاع او عارف يكفيني ليسباس ولا لا نشوف الكود تاع E1 واش يدير ليتيكيت E1 يدير T2 صحيت ومن بعد يدير جوانتور لا جوانتور هذه اللي راح يديرها هي نفسها لا جوانتور اللي دارها لو بير دونك نديرو جو ماشي من هنا نديرلو جو تو وين راح يروح لا جوانتور اللي دارها لو بير نسميها مثلا ايتيكيت دو جوانتور هذه مثلا او جي مادام نفس الكود راح يجي هنا جو تو راح تدينا ليتيكيت دو جوانتور دونك واش يدير هذا ال 1 مع التكريه يدير لاطاج تي 2 ومن بعد يعاود يدير لا جوانتور بعد ما يكمل لا جوانتور تاع ان 1 جوين ان 1 راح يكمل حتى هو اذا كان هو اللي يكمل راح يدير تي 4 ومن بعد يروح جو تو ايتيكيت فينال متفاهمين يعني نتبع في الكود تاع تي 2 نعاود تي 2
لا برونش تاع لو فيس، لو بروميي فيس اللي تكريا تبدا من ليتيكيت او 1. كي ينوض بعد واش يدير تي 2. يدير تي 2 يدير اون جوانتور. اون جوانتور، لا جوانتور اللي دارها انا كتبت الكود تاعها، ما كان نعاود نزيد نكتبو. دونك ندير له جو تو جوين ان 1. جوين ان 1 بعد لا جوانتور. اذا كان كمل هو لو كود ما ماتش اذا كان لو بار مات بقى هو يكمل، دونك راح يكمل ليه هو تي 4. راح يكمل تي 4 ومن بعد جو تو او اف. واش يدير؟ يروح لليتيكات فينال اللي هي جوين ان 2. جوين ان 2 ومن بعد تي 5. خدم لاطاج تي 5. نشوفوا لو دوزيام فيس اللي تكريا اللي هو او 2. يبدا من ليتيكيت او 2. عنده لو ميم كود بس يبدا من ليتيكيت او 2. واش راح يدير؟ يدير تي 3 ومن بعد يدير اون جوانتور. لا جوانتور هذه ماهيش معاوده بارازار. ليتيكات شفناها عند لو بان، نخدمها لو بان اللي هي ليتيكيت فينال. دونك نقدر نخليه كيما راهو بعد، نخلي الكود كيما راهو. واش يدير؟ يدير ليتيكيت 2. ليتيكيت 2 واش يدير تي 2. تي يدير تي 3. فوالا يدير تي 3 ومن بعد يدير جوين ان 2 تي 5. الكود نقدر نخليه كيما راهو بعد هكذا مليح. فوالا دونك كيما شفنا. بون نعاود لو بار. لو بار هاو يمشي يدير فورك، يكري لا برونش بلوتو، يكري لا برونش هذه اللي هنا ويزيد يكري لا برونش هذه اللي هنا ومن بعد يكمل ليكزيكسيون تاعو. يكزيكوتي تي 1. يكمل يكزيكوتي تي 1 يدير اون جوانتور جوين ان 1. هاي جوين ان 1 ومن بعد يدير اذا كان كمل يدير تي 4 لاطاش تي 4. اذا كان هو اللي كمل ليكزيكسيون يدير تي 4 ومن بعد يروح ليتيكيت فينال. هاي تي 4 بعد ما يدير تي 4 يروح لليتيكيت فينال اللي هي جوين ان 2. راح يدير لا جوانتور دوزيام ومن بعد يدير لاطاش تي 5. تي 5 نروحو ل او 2. لو بروميي فيس اللي تكريا بلوتو او 1 الابن الاول. لو بروميي فيس كي تكريا راح يبدا ليكزيكسيون تاعو من ليتيكيت او 1. دونك راح يكزيكوتي لاطاج تي 2. راح يكزيكوتي لاطاج تي 2 من بعد ديريكتوم راح يدير اون جوانتور اللي دارها لو بار. ما كان لا نعاود لو كود. راح ندير له جو تو وين بثتو؟ ما كتبتش انا هنايا وين بثتو. او جي. نبعثوه ل او جي. فوالا ما كتبناهاش، رسمناها برك درنا لها فلاش بالك. بون نبعثوه ل او جي. او جي هذه واش هي هنا. روح عاود اكزيكوتي لو كود اللي تيكزيكوتا من طرف لو بار اللي هو جوين ان 1 باسكو راح تكمل لو ميم شومان اللي مشاه لو بار. جوين ان 1 بعد ما تكمل جوين دير تي 4. بعد ما تكمل تي 4 روح ليتيكات فينال او اف. جو تو او اف. جو تو او اف. الشيخ وي كان نفرضوها عندنا 12 خارجين منها 3 نديرو فورك 3 مرات ولا كيفاش؟ كي يعودوا خارجين منها 2 نديرو فورك مرة. كان يكونوا خارجين منها 3. زعما تي 4. زعما ها سمحني تشوف نعاود الاخر. نوفو نو با انغيستري. قصدك تكون اون تاش هكذا. نقولو تي 1 خارجين منها 1 2 3 هكا. وي هكذا. تي 2 تي 3 تي 4. هذا الكود كيفاش يبدا؟ لو كود هذا يبدا ب تي 1 تي 1 لو بار. لو بار راه لو بار. لو بار سوا يمشي منا ولا يمشي منا ولا يمشي منا راح يبدا ب تي 1.
راح يبدا هو اللي اكزيكوتي تي 1 ومن بعد يدير فورك. نفرضوا بلي لو بار تاعنا مشى منا، هذا لو بار. دونك هذه لازم يدير لها فورك باش يكمل، وهذه لازم يدير لها فورك. ما يدير دو فورك. يدير دو فورك. هذه يدير لها فورك، هذه منها فورك وهذه فورك. دونك لو كود راح يكون فورك، مثلا نقولوا E1 فورك E2، ومن بعد يكمل هو واش بقالو من تحت لي طاش اللي راح يخدمهم. بلا ميم فاصون لو كان يكون عندنا نقولوا بلي عندنا ان نو، عندك ان نو هنايا مثلا نقولوا تي 9 جاي ليه هنايا 1 2 3 لحتى 4. هنايا في الحالة هذه لا جوانتور هذه لا جوانتور ان هذه راح تتينيسياليزا ب شحال؟ 4 4. زيد واش يخص. نورمالمون واضحة شوية الأمور. هنا لو كان باغ اكزومبل عندنا مثلا تي 5 هنايا راح يتكريا اون اوتر برونش. يزيد فورك وحدة خلاف. يزيد فورك خلاف. يزيد فورك تو سامبلومون تروا. هنا راهو يكري في لو فيس، في لي فيس تاعو. هنا كريا مثلا 3 فيس، هو راهو يكمل طريقو، راهو يكمل حتى لافان. حنا في الكود تاعو في الكود نبداو بالكود تاع لو بار نكملوه ساعة، ومن بعد نروحو لي زيتيكات. اذا كان لقينا ان كود معاود ما كان له نعاودو نخدموه، انا نديرو جو تو نعاودو نطيشوه لو بار. اذا كان ما لقيناش هذيك جو تو الكود اللي يتعاود هذيك سي اون اوبتيميزاسيون برك منا نقدروا نديروها باش الكود تاعنا يكون سامبل. راك تلقاه كود، تلقى البرونشمون لي برونشمون ملغمه دي برونشمون، بصح تلقى الكود تاعك سامبل معمر غير بلي جامب و جو تو على جال باسكو كاين دي كود يتعاودوا. سي بور سا نبروفيتيو من لو كود هذاك. زيدوا الولاد نروحوا لا سيري 2 ولا عندكم ثاني إشكاليات؟ ألو ألو ألو. روح الشيخ لا سيري دو. نروحوا لا سيري 2. وي بون شوفوا لا سيري 2 واش فيها. لا سيري 2 l'exercice 1 شكون اللي فهمو؟ قالك on veut calculer la somme de deux matrices. عندنا حابين نجمعوا لا somme تاع deux matrices carrées mat 1 mat 2. matrice carrée veut dire les lignes, le nombre de lignes et le nombre de colonnes متساويين de dimension n. يعطيك la dimension برك يقول لك une matrice carrée de dimension n معناها عند فيها n ligne et n colonne en utilisant m processus. هنا قال لك حاب يخدم لا somme تاع دو ماتريس en utilisant m processus de telle sorte que le calcul soit le plus rapide possible. De telle sorte où le calcul sera le plus rapide possible. نتوما في لا somme تاع دو ماتريس. بون كيفاش راح نرسمهم؟ دو ماتريس كاري menu nouveau ne pas enregistrer. عندك par exemple la matrice A اللي فيها مثلا 3 lignes 0 1 0 2 1 4 0 4 2. la matrice B اللي فيها 1 1 1 0 0 1 0 2 4. لا somme تاع هاد لي دو ماتريس كيفاش راح تكون؟
يا أخي لا كل لا واحد مع اللي لا قبله، كل واحد مع اللي قبله. فوالا هاد لا كاز مع هاد لا كاز هذه مع هذه، لا كاز اللي بعدها هذه مع هذه، لا كاز هذه مع هذه. كاين اون انديبوندونس بين الاخر. نقدر نجمع، نقدر باغ اكزومبل نشوف 9 منكم، نقول لهم كل واحد يحسب لي لا كاز لا سوم تاع لي كاز هذو. حاب نمشيها اون باراليل باش نبروفيتي، ما نقعدش نحسب انا، نحسب باغ اكزومبل نحسب لا سوم الاولى، ما نزيد نحسب لا سوم الثانيه، ما نزيد نحسب لا سوم الثالثه. حاب نبروفيتي من لو نومبر تاعكم، نقول لكم كل واحد يحسب لي، نعطيه رقم، نعطيه اون كاز، نقول له كل واحد يحسب لي لا سوم تاع لي كاز. هذا هو الشيء اللي حابين نديرو افيك لي بروسيسوس. حاب نبروفيتي اون فو كالكولي لا سوم، مادام الجمع تاع شاك كاز est indépendant على لي زوتر كاز، نقدر هنا نستعمل لو باراليزم الماكسيموم. Donc, donner une solution à ce problème, de telle sorte que le calcul soit le plus rapide possible. معليش حنا مانيش حنديرو دو تيل، راح نديرو برك ان بروسيسوس، راح نستعملو ان بروسيسوس. لو كان تشوفوا في لا سوليسيون اللي درت لكم، لا سوليسيون لا بروميير سوليسيون واش درنا؟ درنا دو بروسيسوس برك يخدموا. درنا بي 1 بي 2. واش يدير بي 1 ديكلاراسيون تاع اف جي، واش يدير لو بروميير بروسيسوس؟ ديكلاراسيون تاع الاي والجي، ومن بعد يدير اون بوكل فور اي ريسوا 0 اي انفيريور ا ان اي بلس بلس انكريمونتي هذا كل الاي. واحد يحسب له النص تاع الماتريس. فوالا فور جي، الاي هو لانديس تاع لي ليني، والجي لانديس تاع لي كولون. انا كي نلحق ندير له دو بوكل امبريكي، الفور الثانيه نقول له فور جي ريسوا 0 جي انفيريور ا ان سور 2. ان سور 2 حاب يقول لي كولون خدم لي نص تاع لا واحد ماتريس. من 4. ها خدم لي نص تاع لا ماتريس. هنايا ديجا البروبليم تاع لا سوليوشن هذه، انه لا ماتريس لازم تكون لا طاي تاعها ان هذه لازم كاري. تكون ما فيهاش باك. الشيخ، ما فيهاش بروبليم. واش هي او الاخرى يديماري من 5. وانا البروغرام البيدو، روح البيدو. دوزيام يديماري جي فور جي ريسوا ان سور 2. علاه وي، يديماري من 5؟ كان الشيخ درتها يديماري من 5 ان سير 2 بليس 1 باش يديماري من 5. معليش هذه نقدروا نريقلوها بالمود، نقدروا بالمود برك نريقلوها تاع البار وامبار. اوكي نقدروا نريقلوها ريغلابل. بصح واش تقدر دير لنا كوم سوليسيون؟ واش تقدر دير لنا لي ماتريس كيما نقولوا بار اكزومبل اون ماتريس كا ان ايكال 4. واش تخدم هذه؟ مثلا 0 1 0 1 1 2 3 2 3 3 2 1 0 1 4 4. هاد لا سوليسيون اللي درناها هنايا، فوالا هنا قلنا فور جي ايكال 0 لانديس تاع لي كولون يحبس في ان سور 2. واش دير؟ مات 3 اي جي ايكال مات 1 بلس مات 2. وكي نجي نشوفو هنايا يبدا من النصف الثاني، النص الثاني تاع لي كولون. فور جي رسوا ان سور 2 جي انفيريور ا ان. دير لا سوم. هنايا هاد لا سوليسيون درنا فيها دو بروسيسوس. ان بروسيسوس يخدم لنا لو بروميير بي 1 يخدم لنا هذا النص هذا، بي 2
يخدم لنا هذا النص بي 2 شيخ يمشي سي فري اون باراليل، كل واحد فيهم يخدم النص تاع لا ماتريس. الشيخ يقول لي قادرين نقسموا هذاني اوسي على 4، معليش نقدروا نديروا 4 بروسيسوس بهاد لا فاصون، نديروا هكذا، نديروا بي 3 بي 4، نديروا 4 بروسيسوس، شاك بروسيسوس يخدم لنا ربع من لا ماتريس، يخدم يتسمى يدير لا سوم تاع لا بيان سور. هذه باش تتخيلوا معايا، هذه ماتريس، هذه مات 3، هذه مات 3. الشيخ وي نقدروا نحطوا ان بروسيسوس يحسب لنا لي كاز بار، وواحد يحسب لنا لي كاز امبار، تقدر، هي تقدر حتى لثلاثه. تقدر كيما تحب، تقدر. انا لو بوت تاعي انه هاد لا سوليوشن هذه ليميتي. علاش؟ باسكو مهما كان راني ما استغليتش الماكسيموم. كي تعود عندي اون ماتريس كبيره بزاف، كي تعود عندي اون ماتريس كبيره فيها بزاف دي زيليمون، بزاف دي زيليمون، تبقى انت كي تقسمها على زوج ولا على 4 ماهيش سني با اون سوليسيون مليحه. زعما صح قسمت لاطاش الكبيره هذه قسمتها على زوج، ولا حتى نقولوا قسمتها على 4، شاك بروسيسوس بي 1 يخدم الربع هذا، بي 2 يخدم، بي 3 يخدم الربع هذا. مي ماذا بيا انا نزيد نقسمها اكثر. لو كان يكونوا عندي بار اكزومبل، عندي هنايا في لا ماتريس الكبيره عندي 100 بروسيسوس مستعدين انهم يديروا لو كالكول. علاش ما نستغلهمش؟ علاش ما نستغلهمش؟ بهاد لا فاصون فيكسيت لا سوليوشن، فيكسيتها في لو نومبر دو بروسيسوس اللي راح يديروا. نشوفوا لا دوزيام سوليوشن. لا دوزيام سوليوشن بون نشوفوا بالك بالك بي دي اف خير. شوفوا لا دوزيام سوليوشن وين هنا درت لكم، راكم تشوفوا ان بروسيسوس. راك تشوف ان بروسيسوس، عندي بروسيسوس 1 بروسيسوس 2 بروسيسوس ان. بهذا لا فاصون هذه درت انت مات 1 مات 2 مات 3. مات 3 هي لا سوم مات 1 بلس مات 2. هذا الكونستونت هذا نقدر نديرو، نقدر نخليه على حسب لي بوزوان. درت سيمافور ميوتكس. دوك نشوفو علاش درنا ميوتكس. نجي نشوف الكود تاع لو بروسيسوس 1. انت لو تكست فوالا، انت ال ايكالا 0. درت ال ودرت جي. بون ساعه نفهمكم في الفونكسيونمون. شكون اللي فهم لا سوليوشن هذه تاع الدوزيام سوليوشن هذه؟ شكون اللي فهمها؟ شكون اللي حاول يفهمها؟ بون عندي اون ماتريس كيما هكا. لا دوزيام سوليوشن هذه واش دير؟ عندي بليزيور بروسيسوس، شاك بروسيسوس نخدمو يدير لي لا سوم هذه. بيان سور باش تفهموا معايا باسكو اسمع يخي على بالكم بلي رانا نديرو اون ماتريس بلس اون ماتريس والريزولتا اون ماتريس كاري دو تاي ان. هذه دو تاي ان وهذه دو تاي ان. باش نتفاهموا، انا راني كي نرسم لا ماتريس مات 3 مات 3. باش ما تخيلوش بلي راني ندير لا سوم تاع لي زيليمون. لا نو، ليليمون هذا بلس ليليمون هذا يعطيني هذا، ليليمون هذا
بليس هذا يعطيني هذا، هذا بليس هذا يعطيني هذا، هذا بليس هذا يعطيني هذا. اوكي، دونك انا في الرسم راني نرسم لا ماتريس ريزولتا مات 3. بون كي يكونوا عندنا اون ماتريس دو تاي 4 باغ اكزومبل، هاد لا سوليسيون دوزيام سوليسيون مادام واحد ما ريبوندها تسمى واحد ما دارها واحد ما فهمها. هاد لا سوليسيون راني نبروفيتي شاك بروسيسوس بي 1 نقول له حسب لي هاد الاخر لا ليني هادي، بي 2 حسب لي لا ليني هادي، بي 3 نقول له حسب لي لا ليني هادي، بي 4 نقول له حسب لي لا ليني هادي. ونقدروا مام يكونوا غير دو بروسيسوس. مثلا لو كان يكونوا غير دو بروسيسوس كي يكمل باغ اكزومبل بي 1 يزيد يحسب لي يزيد يحسب لي مثلا هاد لا لين، بي 2 يكمل يزيد يحسب هاد لا لين. المهم على حساب لا ديسپونيبيليتي تاع لو بروسيسوس والفيتاس تاعو. دونك بهاد لا سوليسيون درنا قلنا بلي شاك بروسيسوس يخدم اون لين. كيفاش يدير؟ درنا له كوم سي ال لا فاريابل ال هذه كوم سي ان تيكي يهزو كي يجي في الديبي باش نشوفوا الميكانيزم. في الديبي كي يجي بي 1 باغ اكزومبل، كيفاش شكون قال له بلي يحسب هاد لا ليني الاولى، يجي يلقى بلي لا ماتريس مازال ما بديناش الحساب كوم سي راح يهز ان تيكي. ان تيكي هذا كي يهز التيكي يقول له بلي ال، يقول له بلي ال ايكال 1 باسكو مازال ما بديناش نحسبو. بي 1 يهز تيكي تاع لا بروميير، بي 1 يخدم ال ايكال 1، هز تيكي تاع لا بروميير لين او يخدم فيها. بعدو بشويه جا بي 2، بي 2 ال هذه سي اون فاريابل بارطاجي. لي بروسيسوس كانوا يخربشوا فيها، دونك لازم نتعامل معاها نديرها بالاكسكلوزيون ميتوال. سي بور سا درت لها ان سيمافور ميتاكس باش نضمن باللي يدخل سوا بي 1 ولا بي 2 ولا بي 3، ان سول بروسيسوس اللي يدخل يهز تيكي ينكريمونتيها. بي 1 بعد ما هز الرقم 1 ينكريمونتيها ترجع 2. كي يجي بي 2 واش يدير؟ يكونسلتيها بالميتاكس، يدخل يلقى نيميرو 2 دونك راح يخدم لا ليني 2، لا ليني 2 بي 2 راح يخدم لا ليني 2. جا باغ اكزومبل بي 3 ان تروازيام بروسيسوس، يجي بي 2 بعد ما دار بي 2 بعد ما هز نيميرو بيان سور راه ينكريمونتيها الاولاد دونك يرجعها 3. يجي البروسيسوس بي 3 يلقى ال، يدخل ال يلقاها ايكال 3 دونك راح يخدم لا ليني 3، يخدم لا تروازيام ليني، يهز 3 ينكريمونتيها، ينكريمونتيها ترجع ترجع 4. نفرضوا بلي من لو طون هذا كمل بي 1 كمل الخدمه تاعو، حب يزيد يحكم اون اوتر ليني، اون اوتر ليني يجي كونسلتي ال يلقاها ايكالا 4 دونك بي 1 راح يخدم لا ليني 4، لا ليني 4. نجيو نشوفو لو كود كيفاش راح نمشيو لو كود تاعنا بهاد لا فاصون هادي. انت ال ايكالا 0، هادي لا ليني تاع شاك بروسيسوس بي ميوتاكس. ال سي اون فاريابل بارطاجي، نورمالمون ما نحطوهاش داخل لو بروسيسوس هنايا. انت ال ديجا فوالا ما تينيسياليزاش داخل. بون نرجع هنايا لو كود وين فوالا انت
L. Ou L, c'est une variable. Ah, plutôt. L, c'est une variable locale. I, c'est une variable. Donc, l'exemple تاعنا راح يكونسلتيو le I. هنا راح يكونسلتي le I. Parce que L, c'est une variable. L, c'est une variable locale. L, variable locale, خاصة بchaque processus. Bon. While. Donc, هنايا في l'explication الأولاد برك هنايا هذه L ماهيش une variable. هنا I, c'est I هي اللي بارطاجي. I هي اللي راهي بارطاجي بيناتهم وندخلوا لها بالميتاكس. L, c'est une variable locale خاصة بكل chaque processus. Donc, كي يدخل P1 اش يدير؟ initialiser بالزيرو من بعد يدخل لا بوكل وايل. باسكو علاش؟ راح يخدم شاك بروسيسوس قادر يخدم اون ليني، قادر يخدم دو ليني، قادر يخدم 3 ليني على حساب لا ديسپونيبيليتي تاعو وتاع لي ليني تاع لا ماتريس. طونك لا ليني اللي راهو يخدم فيها اقل من ان، دونك مازال كاينه خدمه، مادام كاين دي ليني مازال ما تحسبتش لا صون تاعهم. واش يدير؟ بيموتاكس. علاش بيموتاكس؟ باسكو راح يهز لا فالور تاع اي. لا اي تعطيه اي كيما قلنا هنا، تعطيه لا فالور تاع لا ليني وين وصلنا في الحساب. لا ليني اللي مازال ما تحسبتش كيما بدينا قبيل، درنا لا ليني 1 بدات بال1 ومن بعد تنكريمونتات 2 ومن بعد 3 ومن بعد لا ليني 4. اي توجور تعطيه اي ال reçoit اي. Elle reçoit I. علاش لو بروسيسوس P1 هز لا فالور تاع I حطها في L. قال كوم سي هز ان تيكي فيه نيميرو الإي. هي أستاذ عاود لنا تاع بيميتاكس هذيك على درنا. ما سمعتش، عاود لي، ما سمعتكش مليح. بيميتاكس على درنا. بيميتاكس درناها تاع الصوت ما سمعتكش. اوكي. بيميتاكس درناها على جال لا فاريابل بارطاجي I. I c'est une variable partagée. I هذه قبيل غلطت قلت لكم L هي نورمالمون I. Parce que L, c'est une variable locale. Chaque processus a L تاعو. Chaque processus a L. I, c'est une variable partagée اللي هي نقصدو بها كوم سي الإي هذه كيما الرولو تاع لي تيكي. كي تجي داخل لا بوست باغ اكزومبل وتهز ان تيكي، تهز ان نيميرو. بلا ميم فاصون تخيلها، بي 1 جا حاب يخدم، حاب يدير لا صون تاع اون ليني، لقى نيميرو 1 هز نيميرو 1 كي هزو. علاش درت انا ميوتاكس؟ باسكو لازم هو وحده يهز، ما يهزوش زوج، مي لازم زوج يدخلوا لا فاريابل اي او ميم طون. سي بور سا درتها ميوتاكس. اي يجي البي 1 يهز لا فالور تاع الاي يحطها في ال لا فاريابل لوكال تاعو باش يخدم لا بروميير ليني، ومن بعد ينكريمونتيها. علاش خليتها انا ميوتاكس؟ باسكو يقدروا يدخلوا زوج وينكريمونتيو في زوج يهزوا، يقدر يدخل بي 1 بي 2 او ميم طون وكان ما نحطهاش اكسكلوزيون ميتويال، يقدر يدخل بي 1 بي 2 يهزوا نيميرو 1 في زوج يهزوا 1 وفي زوج يخدموا لي لا صوم تاع لا بريمير ليني وانا مانيش محتاج يخدموا لي زوج، ومن بعد في زوج ينكريمونتيوها لي دو، قادره ترجع لا فالور تاعهم بعدا 3. هذا ينكريمونتي وهذا ينكريمونتي، ترجع لا فالور 3. ومن بعد لا دوزيام ليني واحد ما يخدمها، ومن بعد يروح يجي اللي راح يجي من بعدا راح يخدم لي لا تروازيام ليني. هذا هو لو بروبليم تاع ليكسكلوزيون ميتويال. الاي سي اون فاريابل بارطاجي اللي لازم يدخلوا ليها اون اكسكلوزيون ميتويال. نجي نشوف لو كود تاعي. بون
while L inférieur à N. Donc كاين une ligne مازال ما تحسبتش، ادخل لابوكل واش دير بي ميوتكس، هز لا فالور تاع ال حطها في الاي. هنا كوم سي راك قطعت لو تيكي هذاك تاع الاخر. لو بروسيسوس كي يجي يهز النيميرو تاع اي تاع لا ليني اللي مازال ما تخدمتش لا سون تاعها، يحطها في ال فاريابل لوكال. من بعد ينكريمونتي الاي، اي ريسوا اي بلس 1 باش البروسيسوس اللي يجي بعدو راح يخدم لا ليني اللي سويفونت، يخدم لا ليني اللي بعدها. بعد في ميوتكس اني ليبيريت الاي. لو كان بعد ما انكريمونتيت يجي ان اوتر بروسيسوس يقدر ياكسيدي للاي ويهز لا فالور جديده اللي راح تعطيه القيمه تاع لا ليني اللي راح يحسب لا سون تاعها. في ميوتكس ليبيريت الاي، ومن بعد قلت له اف ال est inférieur à n، واش دير هنا؟ يدخل برك لابوكل فور. لابوكل هذه الفور اللي راح يخدمها يحسب سي اون بوكل تاع لا ليني. هذه لابوكل هنايا شغل لا بريمير كاز، لا دوزيام كاز، لا تروازيام كاز، لا كاتريام كاز. هذه لابوكل اللي راح تمشيه في الاخر. هذا سميها لي هذا الجي، هذه سي اون فاريابل. فوالا كيما راكم تشوفوا الاي هنايا سي اون فاريابل جلوبال، هاي مديكلاريا في لي فاريابل جلوبال الاي. مي جي هنايا سي اون فاريابل لوكال يبوكلي بها هنا لداخل. شاك بروسيسوس بي 1 عنده جي تاعو، جي انديس يعطيه لا بوزيسيون برك تاع الاخر، باسكو راح يحسب لا سوم تاع هاد لا ليني هذه. جي هنا جي حتى كي يكمل لا ليني تاعو. دونك نحتاجو اون سول بوكل باسكو راح يحسب اون ليني، لا سوم تاع اون ليني. لا ميم فاسون بروسيسوس 2 يدخل انت ال ايغال 0 جي، هذا ديكلاراسيون تاع ال ولا جي. وايل ال طونك كاين وايل ال est inférieur à n، طونك كاين اون ليني تتخدم بي ميوتكس. ادخل ال ايغال جي اي، راح يهز نيميرو تاع اون ليني مازال ما تخدمتش، ينكريمونتي الاي، يليبيري في ميوتكس، يليبيري لا فاريابل اي لدوطر بروسيسوس. ومن بعد يدخل في لابوكل تاعو يخدم لا ليني اللي هز النيميرو تاعها. هز باغ اكزومبل نيميرو 2 يدير اون بوكل فور لا دوزيام لين يخدمها، اي انسي دو سويت حتى الان بروسيسوس. شكون اللي عنده اشكال يهضر ولا يكتب ميساج؟ انا نسيت جمعت لي ميساج نكتبو لك به، ما كنتش ابارامون ما قريت والو. نورمالمون نقرا نشوف كراش اللي عنده بروبليم يكتب ميساج ولا يهضر. ولا رقدتوا الولاد ولا راحت لكم ما تبعتوش؟ انا معاك الشيخ، فكرة انا معاك. اسكو واضحه ولا هي على بالي راكم معايا؟ اسكو واضح الاخر ولا لا؟ لا سوليسيون وي واضح. ولو كان زعما نطلب منكم بلا ميم فاصون تبعوا معايا مليح. لو كان نطلب منك انت، انا درك خدمت لا سوليسيون وين درت شاك بروسيسوس يخدم لا سون تاع اون ليني كامله. انا حاب نبروفيتي دركا ندير شاك بروسيسوس يخدم لي لا سون تاع لا كاز برك. اسكو تقدروا تخدموها ولا؟ veut dire كي يجي بي 1 يحكم اون كاز اي جي، يحكم لا كاز هذه يخدمها. يجي باغ اكزومبل بي 2 كاع هذا يخدم، يحكم لا دوزيام كاز، تروازيام، اي انسي دو سويت. هكذا شاك بروسيسوس. لو كان يكونوا عندي 100 بروسيسوس 100 بروسيسوس ياتاكيو لا ماتريس هذه اون باراليل، يحسبوها اون باراليل.
اسكو تقدروا تخدموا لا سوليسيون هذه؟ ليكزومبل تاع لي لين، حنا شفنا دركا كيفاش شاك بروسيسوس ياتاكي اون لين، يحسبها قسمنا الخدمه على بلي لين هكذا. شاك بروسيسوس بي 1 يخدم اون لين، بي 2 اون لين، بي 3 اون لين. اسكو تقدروا تخدموا شاك بروسيسوس ياتاكي اون كاز؟ نورمالمون وي، نورمالمون. زيدو نورمالمون هي على بالي نورمالمون هي تيوري، هي تصلح. كيفاش تخدموها نخليها لكم نتوما تخمخوا فيها شويه، تخربشوا ديروا. دونك باش تخدموا الاخرى لازم هذه تكونوا فهمتوها بيان. باش تخدموا لا سوليسيون تاع شاك كاس هذه لازم تكونوا فهمتوها تري بيان باش تقدروا تفوتوا لا سوليسيون الاخرى. دونك زيدوا حاولوا فيها. ابارامون انا بالي ما فهمتوش مليح، مي عاودوا من بعد لا فيديو شوفوا عاودوا ليكسبليكاسيون وحاولوا تفهموا. اذا عندكم دوطر بروبليم قولوا. رونديفو شرحتو، اسكو نعاود نشرحو ولا تاع 3 ولا تاع 5 تاع 3 بروسيسوس مع بعض؟ وينو؟ ماشي هذا، فوالا هذا سوليسيون دو، نو ماشي هذا، ليكزارسيس 3 هذا اللي سقسيتني عليه هذاك النهار قلت لي ما فهمتوش. وي. اسكو كلار دركا ولا وي نورمال. مازالوا غامض؟ بون نعاود بوخفيه برك هكذا. قلنا يتلاقاو لي 3 لي 2 بروسيسوس الاولين، قلنا بالك يتلاقاو، نسيت لي نونسي، نشوف لي نونسي. قال لك الاو 1 و او 2 فيكساو رونديفو في لا ولايه، وال 3 و 4 و 5 فيكساو في البلديه. نجيو نشوفو هنايا لو بروسيسوس بي 1 ليتيديون الاول كي يلحق الولايه يقول يدير في باللي راني وصلت، ومن بعد يدير بي كوم لو سيمافور. انا نسينا ما قلناش لينيسياليزاسيون راهي بالزيرو تاع لي سيمافور، لينيسياليزاسيون راهي بالزيرو. دونك مع تعيط له بالبي راح يبلوكي. كي تدير بي سيمافور يبلوكي. دونك لو بروسيسوس بي 1 يدير في يقول بلي راني وصلت، ويدير بي يبلوكي طونك لا فالور تاع السيمافور راهي زيرو. يبلوكي يستنى البروسيسوس بي 2. صاحبو ماشي في الطريق الحق دار في شيخ كي يدير صاحبو في. وي بلوكا بلوكا بي 2 ولا كيفاش؟ بلوكا هو بروسيسوس 1 او يمشي. درت بي اس 2. بي اس انا درت بي اس، هي بي اس راهو يستنى في الدو. بي اس 2 باسكو سيمافور 2 هذا لو سيمافور اس 2 درتو للبروسيسوس 2. تسمى يبلوكي البي 2 هكذا كي نديرو بي اس 2. ما يبلوكيش بي 2 البروسيسوس. الميكانيزم تاع السيمافور تبع معايا مليح باش ما تخلطش الاخر. السيمافور سي اون ستركتور دو دوني ديكلاريتها في تديكلارا، ومن بعد كي نعيط لها شكون اللي يبلوكي البروسيسوس اللي عيط لها، ماشي ان اوتر بروسيسوس. هذه باش ديرها في بالك مليح باش ما يتخلطولكش لي كونسيبت في راسك. السيمافور لا فاريابل هذيك لو سيمافور كي نعيط له بالبي شكون يبلوكي البروسيسوس اللي عيط له. كيما هنايا بروسيسوس بي 1 كي يلحق يدير بي اس 2 يبلوكي، هذا اللي يبلوكي ماشي هذا. انا علاش ديكلاريتها اس 2 باسكو هنايا لو بروسيسوس 2 كي يمشي كي يلحق هنا يدير في اس 2 باللي راني وصلت، ينكريمونتي الوصول تاعو، ينكريمونتي في اس 2 ينكريمونتي باللي راني وصلت. علاش؟ دوك نعاود نرجع لك ليكزيكسيون. لو بروسيسوس بي 1
لو بروسيسوس 1 يمشي وصل لا ولايه دار في، معناها بلي راني وصلت. هنا لا فالور تاع سيمافور شحال ولات؟ اس 1 لا سيمافور باسكو عندنا بليزيور سيمافور 5. هنا اس 1 شحال ولات لا فالور تاعو؟ ولات ولات واحد. ولات 1. معناها الان هذيك المعنى تاعها معناها بلي لو بروسيسوس 1 راهو في البلاصه هذيك اللي تفاهمنا فيها، يدير بي الاس 2. راني نستنى الاس 2 بي. واش دير بي؟ بي و اس 2 سيمافور انيسياليزي بالزيرو، بي ديكريمونتي وتبلوكيه باسكو بدا باسكو لا فالور تاعو زيرو، دونك راح يبلوكي. شكون البروسيسوس اللي راح يبلوكي؟ بي 1. بروسيسوس 1 يبلوكي ويدخل في لا فيل داتونت في انتظار يتليبيرا، في انتظار يتليبيرا. كيفاش نليبيريه بالبروسيسوس بي 2. نمشيو بي 2، نمشيو لحق لا ولايه. لو بروسيسوس بي 2 لحق الولايه واش دار في اس 2. ولا مليح دار في اس 2، معناها بلي راني انا لو بروسيسوس 2 يعني اللي وصلت. بريزونتي بلي سيمافور 2 راني وصلت. كي يدير في ينكريمونتي اس 2. واش يصرى واش يصرى هنا؟ الاس 2 شحال كانت موان 1 باسكو هذا دار لها بي، كانت موان 1 تنكريمونطا ترجع 1 ويخرج هذا من لا فيل داتونت. شكون يخرج البروسيسوس 1 يخرج من لا فيل داتونت يكمل ليكزيكسيون تاعو من لو بوين هذا. وهذا لو بروسيسوس بي 2 راح يدير بي اس 1. اس 1 ديجا راهو انكريمونطا هذا وقال له بلي راني وصلت في اس 1، راهو قال له ديجا بلي راني وصلت. كي يدير بي اس 1 ما راح يصرى والو، راح تديكريمونطا ترجع لا فالور انيسيال تاعها اللي هي زيرو، و بي 2 يكمل ليكزيكسيون منا، نكونو ضمننا بلي راح يكملوا ليكزيكسيون في لو ميم اون ميم طون. راح سينكرونيزيناهم، تلاقاو في الولايه راح يكملوا مع بعض. اسكو واضح؟ لا بديس، اسكو وي واضح؟ وي واضحه الشيخ واضح. لو ميم بلا ميم فاصون واش درنا هنايا في البروسيس لي 3 بروسيسوس اللي راح يتلاقاو كيما لا ميري كيما البلديه. واش درنا لهم؟ يلحق لو بروسيسوس بي 3. لو بروسيسوس 3 واش يدير؟ هو راهم يستناو فيه راهم متفاهم مع زوج، كيما هذوك الزوج متفاهمين معاه يتلاقاو كيما لا ميري. كي يلحق يدير في وحده يمد البروسيسوس 4 والفي الثانيه البروسيسوس 5، باسكو زوج راهم يستناو فيه ماشي كيما في لو كا الاول. هنا عندنا واحد برك يستنى فيه واحد، دونك راح يدير في وحده. البروسيسوس بي 3 عنده زوج يستناو فيه، كي يلحق لازم يدير اشعار للاول اشعار للثاني، دونك راح يدير في اس 3 راني وصلت. الفي الاولى للبي 4، الفي الثانيه للبي 5، في اس 3. اس 3 لو سيمافور اللي خاص به الجماعه اللي راح تستناني، تستنى الاس 3، تستنى البروسيسوس 3. هاو في اس 3 راني وصلت. ومن بعد واش يدير؟ بي اس 4 بي اس 5 اوتوماتيكمون بلوكي. استنى الاس 4 يوصل وزيد بلوكي حتى هو يوصل الاس 4، زيد بلوكي واستنى الاس 5. متفاهمين؟ نجيو لو ميم كود. راهو هذا الفي 4 كي يلحق البروسيسوس 4 كي يلحق يدير في اس 4 قال راني وصلت. الفي وحده للبروسيسوس 3 والفي الثانيه للبروسيسوس 5. قال راني وصلت، هذه يقولها لهذا وهذه يقولها لهذا. بروسيسوس 5 يلحق يدير في اس 5 في اس 5 في وحده للبروسيسوس 3 وفي وحده دوزيام للبروسيسوس 4. كي نمشيوها كي نلونسيو ليكزيكسيون نفرضوا بلي الحق بي 4 هو الاول. بي 4 الحق دار في 4 في 4 في اس 4 في اس 4 ومن بعد دار بي ان بلوكي هنا.
مبلوكي في البي اس 3 مبلوكي في البي اس 3 لا فالور تاعو بون بون لو بروسيسوس بي 4 الحق هو الاول الحق لا ولايه دار في اس 4 كي دار في اس 4 اس 4 شحال لا فالور تاعو جديده شحال هو انيسياليزيناه بالزيرو شحال ولات لا فالور تاعو كي دار في اس 4 الاولى ترجع 1 كي زاد دار في اس 4 الثانيه ترجع 2 لا فالور تاع في اس 4 السيمافور 4 ايكالا 2 ومن بعد دار بي اس 3 بي اس 3 راح يدخل لا فيل داتونت عندنا هنايا 3 سيمافور عندنا 3 فيل داتونت هذا السيمافور اس 3 اس 4 اس 5 كي دار بي اس 3 راه مبلوكي هنايا في لا فيل داتونت تاع اس 3 مبلوكي في لا فيل داتونت تاع اس 3 اس 5 راهو هنا بلوتو البروسيسوس 4 لو بروسيسوس 4 راه مبلوكي في لا فيل داتونت تاع اس 3 ويستنى في الاس 3 نفرضوا بلي جا بعدو لو بروسيسوس 5 5 واش يدير في عندنا لو سيمافور 5 في دو فوا دونك لا فالور تاعو تولي 2 ويدير بي اس 3 ها كي يدير بي اس 3 هو ثاني راه يستنى في الاس 3 نسينا ما كتبناش اس 3 اس 3 اس 3 لا فالور تاعو كي دار له بي كان زيرو بيان سور انيسياليزي بالزيرو ومن بعد رجع كي درنا له بي كي لحق البروسيسوس 4 ودار له بي رجعت لا فالور تاعو موان 1 زاد دارلو ودخل في لافيل داتونت بي 4 دخل في لافيل داتونت الحق البي 5 زاد دار بي الحق البروسيسوس 5 دار بي اس 3 بي اس 3 زاد ديكريمونتاه رجعت لا فالور تاعو موان 2 وقعد هو ثاني يستنى في لافيل داتونت هادي تاع ما تبانش مليح انا نمحيوها مليح هكا عندنا بون عندنا سيمافور اس 4 عنده لا فيل داتونت تاعو باش نرسموها بيان ها لا فيل داتونت اس 5 عنده لا فيل داتونت اس 3 عنده لا فيل داتونت البروسيسوس 4 دار بي اس 3 ويستنى هذا لو بروسيسوس 4 لو بروسيسوس والبي 5 اوسي دار ديكريمونتا وقعد يستنى في لافيل داتونت بي لو بروسيسوس 5 عندنا البي 4 والبي 5 راهم في لافيل داتونت تاع لي سيمافور اس 3 راهم يستناو في اس 3 جا الاس 3 واش يدير دار في اول ما يدير دار في اس 3 في اس 3 دار في دو فوا واش معناها في دو فوا لا فالور تاع السيمافور 3 راح ترجع زيرو لا فالور جديدة تولي زيرو ويتليبيراو لي دو بروسيسوس في الأولى تليبيرينا البي 4 باسكو هو اللي الحق الأول في الأولى تليبيري البي 4 الفي الثانية تليبيرينا البي 5 ترجع لا فيل داتونت كيما كانت فارغة كي تليبيرا لو بروسيسوس
الاول اللي تليبيرا اللي هو البي 4. بي 4 كي يتليبيرا يكمل من الانستركسيون اللي جوست بعدها اللي هي بي اس 5. راهو يستنى في 5 بي اس 5. بي واش دير؟ ديكريمونتي لا فالور تاع 5 لو سيمافور اس 5 ديكريمونتيها ترجع لا فالور 1. وكم لا فالور جديدة ماهيش انفيريور ا 0، كوم ماهيش انفيريور ستريكتومون انفيريور ا 0، راح يكمل ليكزيكسيون تاعو نورمال. يكمل ليكزيكسيون بي 5 ماهوش راح يبلوكي، راح يكمل ليكزيكسيون من الانستركسيون لي جوست بعدها. نجيو نشوفو البي لو بروسيسوس 5 بعد ما تليبيرا كان مبلوكي هنايا في السيمافور، كان مبلوكي هنا، كان مبلوكي وخرج من لافيل داتون. كي خرج يروح يدير بي اس 4. بي اس 4 يدير بي اس 4. وش معناها؟ راح يديكريمونتي لا فالور تاع الاس 4، راح ترجع لا فالور جديدة 1. وكم لا فالور 1 ماهوش راح يبلوكي في لافيل داتونت، راح يكمل ليكزيكسيون تاعو من الانستركسيون اللي جوست بعدها. دونك عندنا اون ميم طون هذا كي يلحق التروا دار في ليبيرا اس 4 كمل، ليبيرا الاس 5 وكمل. وهو واش راح يدير؟ يدير بي اس 4 بي اس 5. راح يدير بي اس 4 بي اس 5 كوم سي راني نستنى في 4 ونستنى في 5 وهما ديجا وصلوا قبلو. كوم وصلوا قبلو انكريمونطاو لي فالور تاعهم. دونك لا فالور كي ديكريمونطا هو كي يدير بي اس 1 بي اس 4 راح يديكريمونطيها ترجع 0، بي اس 5 ديكريمونطيها ترجع 0. وكوم لا فالور جديده تاع الاخر ماهيش انفيريور ستريكتومون انفيريور ا 0 ماهوش راح يبلوكي او راح يكمل هو ثاني من الانستركسيون اللي جست بعدها. دونك عندنا بي 4 كان مبلوكي، بي 5 كان مبلوكي، كي جا بي 3 ليبيراهم دا عطاهم في ليبيراهم ودار دو بي توا يستناهم، هما كانوا ديجا وصلوا. دونك راح يكملوا برسك في 3 لا ميم او ميم طون، برسك او ميم طون. ولا فالور كيم لي فالور تاع لي سيمافور و لي فيل داتونت راح يرجعوا ليطا انيسيال اللي هو 0 لي فيل فارغين. بلا ميم فاصون راح يزيدوا يتلاقاو لا كاروتيير. لا كاروتيير في لا سوليسيون هذه اللي شفناها هنا هي انه لو بروسيسوس بي 1 كي يلحق يدير في، يقول لل2 بلي راني وصلت، يقول لل3 بلي راني وصلت، يقول لل4 بلي راني وصلت، ويقول لل5 بلي راني وصلت. واش يدير؟ يستنى بي 2 بي اس 3 بي اس 4 بي اس 5. لا ميم فاصون الفي لو بروسيسوس 2 كي يلحق يدير في السيمافور تاعو 4 في ليهم كامل بلي راني وصلت، ويستنى الان يستنى 3 يستنى 4 يستنى 5 بلا ميم فاصون. بهذه الطريقه هذه سي اون سوليوشن وين كامل يستناو لي بروسيسوس كامل يستناو في بعضهم. كاينه لا دوزيام سوليوشن اللي حطيتها لكم وين راهم تلاقاو ليدي الاولى هاي نفسها، ليدي الثانيه برك اللي بدلناها. قلنا كي يلحق لو بروسيسوس بي 1 يدير في يقول بلي راني وصلت، ويستنى واحد منهم ان ريبريزونطون الجروب، الريبريزونطون الجروب تاعهم اللي متكون من 5 من الاشخاص. الريبريزونطون قال تفاهموا مثلا بلي 5 نستناو 5 كيما لا كاروتيير. تلاقينا هنايا هادو تلاقاو كيما الولايه وهادو تلاقاو هنايا كيما لاميري، ودرك هنايا يتلاقاو لا دوزيام هاد البوان دو رونديفو هو في لا كاروتيير. هنا اللي يلحق يدير في بروسيسوس 1 يلحق يدير في اس 1، بروسيسوس 2 يدير في اس 2، 3 يدير في اس 3، يدير وحده برك في اس 4. علاش وحده برك؟ باسكو راح نعلم شكون نعلم البروسيسوس 5 باللي راني وصلت. باسكو البروسيسوس 5 كي يوصل يقول لك راني نستنى في الان بي اس 2 راني نستنى في 2 بي اس 3 نستنى في 3 بي اس 4 نستنى في 4. ومن بعد كي يكمل يقول باللي راني
وصلت الفي يقولها ليهم كامل، في راني وصلت ليهم كامل باش يليبيريهم. بعد ما يوصلوا كامل يتليبيراو كامل من طرف ان سول بروسيسوس. هكذا نكونوا وفرنا شويه الاخر، باسكو بروسيسوس 1 كي يلحق يدير في يقول راني وصلت ويستنى 5، 2 يقول راني وصلت في اس 2 ويستنى 5، 3 يقول راني وصلت ويستنى 5، 4 يقول راني وصلت ويستنى 5، 5 يبلوكي يستنى ال1 يستنى 2 يستنى 3 يستنى 4. بعد ما يستناهم كامل، بعد ما يوصلوا اذا كانوا وصلوا كامل راح يليبيريهم كامل بفي اس 5 في اس 5 في اس 5 في اس 5. لي في هذو راح يليبيريو لي بي لي بلوكاو هنايا، لي بروسيسوس لي بلوكاو في الاس 5 وهما يستناو في الاس 5. عباليش اسكو كلار، اسكو واضحه ولا؟ باسكو لي سيمافور لازم تخدم عليهم بزاف باش تفهم. إذا ما فهمتوش تقدروا تهضروا مع الولاد، ولا تعبتوا تروحوا تتغداو. الو أستاذ لا ميثود الأخرى هذيك ما تتوافقش مع التمرين، بيسكو كالكول أو 1 يروح مع الأو 2. علاش لا ميثود الثانيه اللي عطيتك لا دوزيام بارتي ما عطيتكش لا بريمير؟ اسمح لي نشوف لا دوزيام ميثود هذه. يعني قلت لك هاو في 1 في هاو يروح، هاي لا بارتي الاولى تاعو، هاي لا بارتي الاولى تاع الرونديفو. هنا راهم يتلاقاو، هنا بي 1 و بي 2 راهم يتلاقاو هنايا كيما الولايه. وهنا 3 و 5 3 و 4 و وي 5 هاهما هاي لا بارتي الاولى اللي يتلاقاو فيها كيما لا ميري. ها هذه لا بارتي الاولى خدمناها خليناها كيما هذه الاولى. هذا لو بوين دو رونديفو الاول تاعهم. انا نحكي هنايا على لو بوين دو رونديفو الثاني، هاي لا بارتي بعد لي تيري هذو. هنا نحكوا لو بوين دو رونديفو الثاني اللي هو لاكار. كل واحد منهم يستنى 5 يستنى 5 يستنى 5 باش الكود تاعي خففته ولا يستنى ان سول بروسيسوس اللي هو 5. وهو كي يلحق يستناهم كامل، هو اللي راح يستناهم كامل باش كي يوصلوا كامل يعطيهم ان في باللي هيا نمشيو نكملوا المشيه تاعنا. اوكي اوكي فهمت. هاي واضحه نورمالمون لاخر. زيد ليكزارسيس تاع الاخر لو ماغازان نشرحوه ولا تعبانين؟ بون اكزرسيس تاع الماغازان. لا بريمير بارتي عندي اون سول فيل داتونت في الماغازان. الماغازان فيه ان شاريو هو ريبريزونتي بسيمافور اس ايكال ان، وعندي فيل داتونت وحده، عندي اون شان وحده برك لا شان اللي مدايرينها الناس. اون فيل داتونت وحده كي يتليبيرا شاريو يحكموا اللي كان في لا فيل داتونت، ليبيري واحد من لا فيل داتونت. لا بريمير بارتي تتمشى عادي ديبو بي اس، الاس اللي ميريبريزونتي لي شاريو، ايفيكتوي لي زاشات كي تكمل دير في اس. هذا ما كان الالغوريثم دوزيام. نعطيكم ريمارك برك باش ما تدوخوش. الالغوريثم دوزيام او يبان طويل مي ماهوش ليدي تاعو انه عندي دو فيل داتونت. دونك عندي دو فيل داتونت لازم نستعمل دو سيمافور، باسكو سيمافور على بالكم كيما على بالكم عنده اون فالور وعنده اون فيل داتونت. باش نريبريزونتي لا فيل داتونت تاع لي زابوني لي كليون ابوني، باسكو الكليون ابوني عنده لا فيل داتونت تاعو وحده، والكليون نون ابوني عنده لا فيل داتونت تاعو وحده. بون لو بروسيسوس ولا لو كليون ابوني كي يدخل عندنا مادام ما تتمشاش بهذه البساطه. مادام عندنا دو
فيل داتونت لازم نجيريوهم دو فيل داتونت. كي يدخل الكليون ابوني خليونا من بي ميتاكس و في ميتاكس راح نشوف ديريكتومون سي لي شاريو اوتيليزي انفيريور ا ان. اذا كان لي شاريو اقل من ان تسمى مازال كاين دي شاريو اكزيستيو واحد ما استعملهم. شاريو اوتيليزي رسوا شاريو اوتيليزي بلس 1. هنا راني نحسب لي شاريو اوتيليزي اللي راهم مستعملين. سينون إذا كان le nombre de chariots utilisés est égal à 1 ولا أكبر من 1 راح هنا ما يقدرش يدخل الكليون هذاك ديريكتومون لو ماغازان. راح يدير إذا كان راح يتستي لو نومبر دابوني. إذا كان لو نومبر دابوني بلوتو راح ينكريمونتي راح يدخل ديريكتومون في لافيل داتونت باسكو ما عندكش الشاريو ما كانش الشاريو راح تدخل ديريكتومون في لافيل داتونت. قبل ما تدخل لازم نحسب باسكو محتاج نحسب لو نومبر دابوني. نومبر دابوني رسوا نومبر دابوني بلس 1 انكريمونتيت لو نومبر دابوني. ومن بعد خلينا من في ميتاكس واش درت بي اس 1. بعد ما انكريمونتيت لو نومبر دابوني درت بي اس 1 قلت له ادخل في لافيل داتونت تاع سيمافور اس 1 اللي خاص بلي زابوني باسكو درت بي اس 2 اللي خاص بلي نون ابوني. كيما قلنا كوم عندنا دو تيب دو كليون لابوني نون ابوني شاك عندنا دو فيل داتونت دونك نستعملو دو سيمافور. درنا اس 1 اس 2 اس 1 pour les abonnés اس 2 pour les non abonnés. كي يدخل لابوني يشوف اذا كان شاريو ليبر او اذا كان شاريو ليبر او ينكريمونتي لو نومبر دو شاريو يوتيليزي. سينو راح ينكريمونتي لو نومبر تاع لي زابوني ولا لي كليون اللي راهم يستناو. من بعد يدير بي اس 1 راح يدخل في لافيل داتونت. بي اس 1 كوم ما خلصو اوتوماتيكمون اس 1 راح ينيسياليزي بالزيرو. راح اس 1 ينيسياليزي بالزيرو يعني يطلع اس 2 ينيسياليزي بالزيرو معناها يطلع بعد يبلوكي البروسيسوس الكليون يدخل في لافيل داتونت. من بعد كي تليبيرا شكون يليبيريه راح يليبيريه واحد. درك نشوفو شكون يليبيريه شانسي. من بعد كي تليبيرا واش يدير افيكتوي لي زاشا بي ميتاكس si le nombre d'abonnés est supérieur à 0. إذا كان le nombre d'abonnés est supérieur à 0 nombre d'abonnés soit nombre d'abonnés moins 1. بعد ما كملت لي زاشا تاعك ماذا بك نقص لي من ديكريمونتي قبل ما تحكم الشاريو. هذا راهو في لافيل داتونت قبل ما تحكم الشاريو لي نقص ديكريمونتي لي من قال دير ديكريمونتي لو نومبر دابوني باش نعرف شحال كان عندي في لافيل داتونت تاع لي زابوني. كي تكملت ديكريمونتي يدير في اس 1. علاش في اس 1 راح يليبيري واحد من لي زابوني باسكو هما اللي عندهم البريوريتي. ما يديرش في اس 2 يدير في اس 1 هي الاولى. في اس 1 veut dire ليبيري واحد من لافيل داتونت الجماعه لي زابوني اللي راهم يستناو باسكو هما لي بريوريتير. سينون اذا كان لافيل فارغه إذا كان لو نومبر دابوني لافيل داتونت تاع لي زابوني فارغه إذا كان لو نومبر دابوني ايكال 0. سي لو نومبر دابوني عاود تيستي إذا كان لو نومبر دو نون ابوني est supérieur à 0 veut dire les non la file d'attente الاخرى لي تاع لي نون ابوني. اذا كان لا فيل داتونت اكبر من الزيرو لو نومبر دابوني دو نون ابوني رسوا نومبر دو نون ابوني موان 1. راح نقصو من لا فيل داتونت تاع لي نون ابوني نقصو منها واحد ونديرو في لي بيرو واحد من لي بروسيسوس ولا لي كليون نون ابوني. رحنا لا فيل داتونت تاع لي نون ابوني لي بيرينا. دونك كيفاش جات لا ليبيراسيون هي الخدمه هنايا في لا ليبيراسيون. بعد ما يدير لي زاشا يشوف اذا كان عندي
دي زابوني يستناو لا فيل داتونت تاع لي زابوني معمره، دير في اس 1. اذا كان ما كانش شوف لا فيل داتونت تاع لي نون ابوني، دير لهم في ليبيري واحد من لي نون ابوني، ومن بعد شاريو يوتيليزي ريسوا شاريو يوتيليزي موان 1 باسكو سينون هذه اذا كان ما كانش، اذا كان ما كان حتى كليون ابوني وما كان حتى كليون نون ابوني، incrémenté les chariots, décrémenté les chariots utilisés. Les chariots utilisés reçoit chariot utilisé moins 1. هذا le code هذا في la libération في la libération. Donc نشوفوا le code تاع les processus les clients non abonnés. Le client non abonné واش يدير؟ يجي إذا كان le nombre de chariots inférieur à 1 أو يدخل directement parce que كاين des chariots libres. chariot utilisé reçoit chariot utilisé plus 1 راح ينكريمونتيه، ومن بعد يشوف لو نومبر. سينون اذا كان لو نومبر شاريو utilisé، اذا كان ما كان حتى شاريو ليبر، اذا كان ما كان حتى شاريو ليبر، لو نومبر d'abonnés reçoit nombre le nombre de non abonnés reçoit nombre de non abonnés plus 1. incrémenter la file d'attente تاع لي non abonnés، ومن بعد دير PS2. دخل هذا الكليون هذا اللي جا نون ابوني، هذا اللي جا جديد، دخلوا في لا فيل داتونت تاع لي نون ابوني بي اس 2. اس 2 سي ان سيمافور عنده اون فيل داتونت انيسياليزي بالزيرو، دونك معاه يعيط له بعد يدخل في لا فيل داتونت. ainsi effectuer les achats بعد ما يتليبيرا، باسكو ليبيريناه وين ليبيريناه؟ ليبيريناه هنا كي درنا في اس 2 ليبيراه لابوني كي جا خارج لابوني تيستا الاخر دار تيست تاع لا فيل داتونت تاع لي زابوني، ما لقى حتى واحد، شاف لا فيل داتونت تاع لي نون ابوني لقى فيها، دار لهم في اس 2 ليبيرا. كي تليبيرا لو نون ابوني هذا، كي تليبيرا لو نون ابوني واش يدير؟ يفيكتوي لي زاشا تاعو، يفيكتوي لي زاشا تاعو. في لا ليبيراسيون عنده لو ميم بروسيسوس اللي راح يستعملو كيما هنايا نفس الخدمه. راح يشوف يفيريفي اذا كاين في لا فيل داتونت تاع لي زابوني باسكو هما لي بريوريتير. اذا كاين في لا فيل داتونت تاع لي زابوني الور شاريو يتليبيرا لجماعه لي زابوني، سينون يتليبيرا لجماعه لي نون ابوني. سينون اذا ما كان ني هكذا ني هكذا نكريمونتيو لي شاريو، ديكريمونتيو لي شاريو يوتيليزي. هذه هي الفكره تاعها. عندي بيميتاكس. علاش استعملت بيميتاكس؟ باسكو لا فاريابل شاريو يوتيليزي سي اون فاريابل بارطاجي بين هادو وهادو، سي بور سا استعملتها اون اكسكلوزيون ميتوال. هذه هي. اللي ما فهمش يقول ما فهمش، واللي فهم يفهم اللي ما فهمش. الو الولاد، ولا راني نهضر وحدي؟ وي يا شيخ كمل. واضحه شويه؟ وي نزيدو شوية نخدمو برك. عليها شويه برك. جو بونس نخليكم دركا مي وجدوا رواحكم الولاد. الشيخ شوف ل- الميساج، اه شوف نبعثو ميساج. ميساج؟ شكون اللي بث ميساج؟ قال لك اللي داخلين لي سيمافور في لي زانتيرا. انتيرو لي سيمافور داخلين بيان سور. اذا ما درتلكش لي زانتيرو واش ندير؟ اذا ما درتلكش لي سيمافور واش ندير؟ الانتيراغاسيون شيخ وقتها. الانتيروغاسيون راني نخمم نديرها في لا سيونس تاع الكور. نستناو كونفيرماسيون السمانه الجايه، قادر نافيشي لكم في الديبي بعد في لا سيونس تاع الكور ندير لكم انتيروغاسيون باش تسمى نكمل لا بارتي الاخرى، باسكو الشابتر بقات لي فيه اون سول بارتي تاع الالغوريثم دو بونكي. الالغوريثم دو بونكي بالك نخدمو فيه نص ساعه برك، ومن بعد ناتاكيو الانتيرو. شيخ كيف تحسب لا نوت دي دي؟ لا نوت تي دي، لا نوت تي دي هم تنتفاهموا. ما باليش انا اسكو نخدمو كيما لاني باسي، كيما قصدي لو سيمستر، باسكو رانا تابعين مازلنا في لا سويت كورونا 2.
دونك اذا كان نحسبوها 4 بوان بلس لا نوت تاع 16 هذيك سور 16، اذا كان نحسبوها هكذا كان نخدم بها هكذا. سينو راح نخدم بها سينو عادي لا نوت كيما موالفين نخدمو بها بها الحضور المشاركة كذا. والتي بي ما تكونش ديفيرونس كبيرة باسكو الانتيرو هو الرسمي، كي تخدم في الانتيرو هاك خدمت. والتي بي الشيخ حطنا في الكونترول ولا دير انتيروغاسيون تاعها؟ تبي إلا كان درت لكم هاني قلت لكم حط تسمى خدموا هاني حطيت لكم لي سيري فيهم لي سوليسيون لي تي بي راهو داخل في كل بلاصة. دونك لا نوت تاع تي بي نقدر ندير فيها نهار سبيسيال هكذا، ندير فيه ان تيست هكذا خفيف. إذا ما صلحتليش نديرو كيما هكذا ان تيست على الورق، ان تيست هكذا كيسيام، ولا اذا صلحت لي نخدموه سير بيسي نخدموه كيما لا فوا باسي. كل واحد يدخل يخدم شويه في الكونت تاعو يخلي لا طراس. سينو راح نديرو حتى هو انتيرو نشوف كيما تصلح. اوكي. سيدي من هاد التي بي ما مشيناش فيه بزاف. راح نحاسبك على الشيء اللي مشيت فيه. كي بعثت لك لي سيري تاع العام اللي فات فيهم لا سوليوشن، فيهم كي يحكي لك على انستركسيون نقول لك واش تخدم وهاي كيفاش تخدم بها. دونك تعتبر بلي مديتها لك، ما نبقاش ماشي نستناك حتى تحفظها ظهرا عن قلب عن ظهر قلب باش نتاستيك فيها. أستاذ بعتي الحلول تاعهم. ايش هي سوليوشن؟ كي نجي لا سيري كي نبعث لك لا سيري ونقول لك باغ اكزومبل باش تكومبيلي دير الانستركسيون جي سي سي، واذا حاب تموديفي الفيشي تاع الاوتبوت ديرو تيري او هكذا. هذه نحس هذه ليكسبليكاسيون تاع هذه كاينه في لا سيري يا اخي، كاينه. الو وي يا اخي كاينه ليكسبليكاسيون. دونك مادام كاينه ليكسبليكاسيون تاعها تتحاسب عليها. كي نقول لك من غدوه جي سي سي واش دير، تقول لي دير كذا وكذا باسكو راني حاطها لك. مانيش نحاسبك على حاجه نقول لك باسكو هذوك لي تي بي اللي كانوا ثما هما كي شغل ابليكاسيون تاع الشيء اللي راني تاع الشيء اللي شرحته من قبل. تلقى تي بي لا سيري تاع تي بي تبدا بلينونسي هذاك وهضره وديزانستركسيون دي كوموند وهاو كيفاش تخدم بهم هاو كيفاش دير، ومن بعد تجي كيفاش تابليكيهم. يعني نحاسبك بالاولى كي نعطيك اون انستركسيون قال فوالا هذه شايفها هذه لازم تشفع عليها، ما تجيش تقولي من غدوه تي بي وما على باليش باللي داخل تي بي. في ليكزامان يكونوا دي كيستيون على الاخر، دي كيستيون على تي بي. دو توت فاسون في الانتيرو هاو باين باللي لازم يكون السمانه الجايه، ما يقدرش يكون اوترومون. وقتاش نديرو باش نعاود نريزيرفي اونفي ما نريزيرفيش؟ عندي لونفي 3 نهار 3 الصباح نكمل الكور نديماريو في الانتيرو تاعنا، و تي بي نستناو اشعار اخر الى اشعار اخر حتى كي نديسيدي واش راح ندير فيه. وهذه هي. متفاهمين؟ سي بون اوكي كملوا. اوكي. داكور. خلاص هاي سلام.